مرحبا، كيفكن؟ اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من شوية شغلات. أنا يزن وانا ميسم. اليوم رح نحكي عن الامتحان اللي شاغل بال كل الطلاب اللي رايحة على الجامعة تدرس، وكل الناس اللي تخرجت من الجامعة وبدها تعدل شهادتها وتعدل اختصاصها، وكل الأشخاص اللي حابين يهاجروا إلى دولة أجنبية لازم يعملوا هذا الامتحان. أتوقع يمكن صار عندكم فكرة صغيرة عن شو هو الامتحان. ميسم رح تحكي لنا تفاصيل أكثر عن شو رح نحكي اليوم بهي الحلقة. طبعا الامتحان اللي عم نحكي عنه هو امتحان الايلتس. اجتنا كميه هائله من الاسئله على امتحان الايلتس بالفيديو الاخير اللي عملناه عن الهجره، فحبينا نجاوب على بعض الاسئله وكمان نعطيكم فكره عن هذا الامتحان، نقارنه مع امتحان السلبب ونحكي عن اوجه التشابه، اوجه الاختلاف، عن تجربتنا بهدول الامتحانات، احسن طريقه لدراسه الامتحانات، باخر الفيديو في فلوج صغير لاخر مره عملنا فيها الامتحان ونتائج الامتحان، فبليز تابعوا هذا الفيديو للاخر. حابب اشكر كل الاشخاص اللي شافت الفيديو اللي عملناه عن الهجرة الى كندا، الهجرة الفيدرالية الى كندا، الاكسبرس انتري. ما كنا متخيلين الكم الهائل من الرسائل الايجابية اللي اجتنا والكومنتات الحلوة والناس اللي عم تحاول تستفسر. نحن عم نحاول نجاوب على كل الكومنتات الموجودة على هذا الفيديو، وان شاء الله ما رح نقصر باي شخص عن جد بحاجة للمساعدة بمعلوماتنا، واذا عن جد ما بنعرف رح نقول نحن ما بنعرف وما عندنا اي معلومة عن المواضيع. بس مبسوطين كتير انه نحن عم نفيد هدول الاشخاص، وانه تجربتنا عم تقدر تلاقي صدى عند اشخاص ثانيين عن جد مهتمين بهي الهجره. رح احط الفيديو هون لاي شخص حابب يشوفه لهذا الفيديو. امتحان الايلتس هو امتحان تقييمي بقيم مستوى لغتك الانجليزيه. الامتحان طبعا مقسوم الى 4 اقسام رئيسيه، هي القراءه والكتابه، الاستماع والتحدث. مده الامتحان حوالي 4 ساعات، وفي منه نوعين. النوع الاول هو الايلتس اكاديميك او الاكاديمي. الناس مثلا ممكن تعمل هيك نوع من الامتحانات حتى تقدر تدخل على الجامعة او تعدل شهادتها او تعدل اختصاصها. والنوع الاخر هو الايلتس الجنرال او العام، واللي ممكن الناس تستخدمه لاغراض الهجرة. رح نركز بحلقة اليوم على امتحانات اللي بنحتاجها للهجرة لكندا. في عنا نوعين من الامتحانات اللي ممكن نعملهم للهجرة لكندا. أول واحد هو الايلتس جنرال أو سلبب جنرال. رح نحكي عن أوجه التشابه، أوجه الاختلاف، لأنه في كتير أسئلة اجتنا عن أي امتحان أحسن، أي امتحان أسهل. فرح أحكي أكثر عن تجربتنا مع هدول الامتحانين. خلينا نبدأ بالمكان اللي بنعمل فيه الامتحان. امتحان السلبب ما موجود غير بدول معينة حول العالم، منها كندا، أمريكا، الهند، الصين، الفلبين والإمارات العربية المتحدة. وبالتالي الأماكن اللي ممكن تقدروا تعملوا فيها هذا الامتحان كتير محددة، بينما امتحان الايلتس موجود بأكثر من 140 دولة حول العالم، وبالتالي إمكانية إنه الواحد يلاقي مكان لحتى يعمله أسهل بكتير. بالنسبة لتكلفة الامتحانين، امتحان السلبي بيكلف حوالي 300 دولار كندي، وامتحان الايلتس بيكلف حوالي 350 دولار كندي. طبعا بيختلف شوي السعر حسب الدولة اللي انت عايش فيها. أما الوقت اللي بتاخده لحتى تحصل على الشهادة بامتحان السلبب بيكون وقت أقل، يلي هو تقريبا حوالي الأسبوع. وفي عندهم خدمة الإكسبرس ريزلتس اللي هي إنه يعطوك النتائج بسرعة خلال 3 أيام. بينما امتحان الآيلتس حسب إذا عملتوه على الورق ممكن ياخد تقريبا 14 يوم، أو إذا عملتوه على الكمبيوتر ممكن ياخد حوالي 7 أيام. أما بالنسبة للأسلوب اللي بتنعمل فيه هاي الامتحانات، فرح أحكي بالأول على امتحان السلبب. امتحان السلبب بيتم بشكل كامل على جهاز الكمبيوتر. الأقسام الأربعة اللي هي القراءة والكتابة والاستماع والتحدث كلها بتعملوها على نفس الجهاز مدة 4 ساعات تقريبا. بيبدأ الامتحان بامتحان الاستماع، بتسمعوا محادثة وبتجاوبوا على الأسئلة. بامتحان القراءة بعدين بتقرأوا فقرات بيكون في جنب أسئلة كمان بتجاوبوا عليها. بامتحان الكتابة بيطلع لكم السؤال وبدكم تكتبوا الفقرة طباعة على الكمبيوتر. هذا الشيء ممكن يكون يعني إيجابي لبعض الناس، ممكن يكون سلبي لبعض الأشخاص. أما بالنسبة لامتحان التحدث كمان تخيلوا حيكون على الكمبيوتر، بيطلع لكم صورة وعليها سؤال إنه شو مثلا ممكن تكونوا شايفين بهاي الصورة، أو شو برأيكم صار مثلا بهاي الصورة، تحكوا حكاية. وعندكم
مؤشر للوقت، ممكن يكون دقيقة، ممكن يكون دقيقتين، وبدكم تحكوا شو انتم شايفين بهي الصورة. فما في اي تدخل لأي ممتحن بالامتحان. بالنسبة لامتحان الايلتس في له كمان طريقتين للتقديم. اول طريقة هي الطريقة التقليدية اللي كلياتنا بنعرفها، قلم وورقة، بتقدم فيها الامتحانات 3 بقاعة كبيرة فيها كتير ناس كمان ممتحنين مثلك. بتقدم فيها فحص القراءة والكتابة والاستماع، بينما فحص التحدث بتكون قاعد بغرفة لحالك مع الممتحن اللي بيسألك بضع أسئلة لمدة حوالي 20 دقيقة. والطريقة الثانية لتقديم الآيلتس هي طريقة كمان حديثة تعتبر من خلال الكمبيوتر. بتعمل فحص القراءة والكتابة والاستماع على الكمبيوتر، معك مدة زمنية نفس المدة الزمنية للطريقة التقليدية، ساعة بساعة بنص ساعة، صح؟ بعدين بتنتقل لموضوع التحدث كمان بتدخل على غرفة منعزلة، بتقعد انت والممتحن وبيسألك هالكم سؤال. بالنسبة لنا نحن قدمنا الامتحانين، وصراحة على مستوى شخصي انا كيزن بفضل موضوع الامتحان الايلتس على الكمبيوتر، لان شوي فيه استقلالية، انه قدامك شاشة الكمبيوتر، بيعطوك هيدفونز، بتقعد تسمع لحالك، بتقدر تركز أكتر، ما في شي بيشغل بالك بالقاعة، ما في ممتحن عم يمشي من جنبك، ما في شخص جنبك كمان خايف أو عم يطلع أصوات بالأوراق. فحسيت شوي الموضوع خصوصي، يعني هذا الفحص بتحسه إنه أنت لإلك، معمول لإلك بس. ولكن ممكن ما يكون موجود بكل الدول. وكمان تماما هي ضريبته إنه ممكن ما يكون موجود بكل الدول. معظم الدول ممكن يساعد على الطريقة التقليدية، قلم وورقة. بس يعني آخر تجربة عملناها اللي رح تشوفوها هلا بعد شوي أنا وميسام، كانت الطريقة الحديثة من خلال الكمبيوتر. عملناها هون بأوتاوا بكندا، وصراحة أنا كتير حبيتها. هي أول مرة أنا بعملها، بس كانت تجربة كتير منيحة. بالنسبة لإعادة التصحيح، ففينك تطلب إعادة تصحيح بالسلبب أو بالآيلتس، بس في فرق بيناتهم. مثلا بالسلبب لما تطلب إعادة تقييم أو إعادة تصحيح، فينك تطلب على قسم من الأقسام اللي أنت شاكك فيه، أو فينك تطلب على الامتحان كامل. بينما بالآيلتس لما تطلب إعادة تقييم أو إعادة تصحيح لازم يصححوا لك كل الأقسام الأربعة، ما فينك تاخذ قسم واحد تصححه. ومشان هيك بما انه الايلتس لازم يرجعوا يعيدوا لك الاربع اقسام خلال اعاده التصحيح، فتكلفه اعاده تصحيح الايلتس هي اغلى من السلبة. قد ايه لازم جيب علامه بالايلتس؟ يمكن اكثر سؤال سالناه من لما نزلنا فيديو الهجرة. 100% إن كان للدراسة أو إن كان للهجرة، هذا الشيء بيختلف. يعني ما في علامة معينة لازم تجيبوها. حتى للهجرة نفسها بيختلف حسب نوع الهجرة اللي بدكم تقدموا عليها. صحيح. إذا نفس نظام الهجرة اللي نحن قدمنا عليها اللي هي الإكسبرس انتري للفيدرال سكيلد وركر، معناها لازم تجيبوا ما يعادل العلامة إن كان بالسلبب أو بالآيلتس ما يعادل ليفل CLB 7 بنظام الهجرة. شو يعني CLB 7؟ رح أحط لكم هلا فردي العلامات تبع كل امتحان اللي بيعادلوا CLB 7. تذكروا إنه يعني إنه تجيبوا الليفل السابع هذا هو أقل شيء لازم لحتى تدخلوا بنظام الهجرة. ولكن إذا بدكم تجيبوا علامات أكتر بنظام الهجرة لازم تجيبوا علامات أكتر بهدول الامتحانات. وفعلا لا تفقدوا الأمل ولا تقولوا والله شيء صعب ومعلومات صعبة أبدا. إذا أنت شخص متمكن وناوي عن جد، في عندك نية، الله رح يوفقك. إذا أنت عن جد عم تجتهد وعم تحاول قدر الإمكان تحصل هاي المعلومات وتحصل هاي النقاط، نقطة من هون نقطة من هون، ما بتحس حالك إلا وفت بالبول، ما بتحس حالك إلا أقول لك يلا هات أعطينا الأوراق قدم لنا. وآخر شيء رح نحكي عن تجهيز لهاي الامتحانات. لما تسجلوا بامتحان السلبب في عندكم الخيار إنه تشتروا معاه نماذج امتحانات لحتى تتدربوا عليها. أما بالنسبة للآيلتس، فامتحان الآيلتس بما أنه كتير مشهور وكتير منتشر، ففي كتير نماذج موجودة أونلاين. ونحن من تجربتنا حسينا أنه هدول الامتحانين ما بالضرورة أنه قد ايه أنتوا بتعرفوا إنجليزي تكون علامتكم. يعني ممكن تكونوا بتعرفوا إنجليزي كتير منيح، بس كيف الأسئلة تكون ملبكة عليك عن جد. يعني أنا أول مرة عملته ما تتذكر لما عملت الفحص طبعا قلت لا أنا منيح بالإنجليزي، رح أروح أقدمه ورح أي سؤال أكيد رح أعرفه. صراحة فتت لجوا على الامتحان من دون أي تحضير، حسيت أنا عن جد شخص ضايع. جبت علامة كتير سيئة كانت، لأني ماني متدرب عليه، لأن ما بعرف كيف هاي الأسئلة بهذا الامتحان. عن جد في أسئلة ذكاء ما أسئلة معرفة. يعني إنه أنت بتعرف، لا بدك تكون ذكي، بدك تكون عن جد مركز كتير. فالموضوع ما بده تشاطر، موضوع بده اجتهاد وتدرب وممارسة. في بعض القنوات على اليوتيوب أو
مواقع كتير ساعدونا، رح نترك لكم الرابط تبعهم بصندوق الوصف، بلكي كمان انتم تستفيدوا تماما. ولحتى نسهل هاي المعلومات كلها عليكم لخصنا لكم اياها بجدول رح نحطه هلا على الشاشه، اعملوا له سكرين شوت اذا حابين تحتفظوا فيه للمستقبل. رح نترككم حاليا حتى تشوفوا تجربتنا بالامتحان، كيف عملنا بهذا الفلوج الصغير اللي حاولنا نصور كيف كانت تجربتنا مع هذا الامتحان. اليوم عندنا امتحان الايلتس اكاديميك 6 نوفمبر اليوم، هلا الساعة 9 الصبح رايحين على الامتحان. بس الامتحان اللي حناخده رح يكون على الكمبيوتر، امتحان ايلتس على الكمبيوتر بدل الورق. طبعا مثل كل دول العالم كان الامتحان الايلتس موقفينه بكندا بسبب كوفيد، ورجعوا من شي 2 أو 3، بس كانت كل الامتحانات محجوزة، ولليوم لحتى لقينا يعني حجز للامتحان. خلصنا هلا الجزء الاول من الامتحان اللي هو امتحان الاستماع، اول شي نص ساعة، وبعدين القراءة ساعة، وبعدين الكتابة كمان ساعة. المشكلة بهذا الامتحان يمكن يكون عامل كتير منيح وتطلع نتيجة سيئة، ممكن يكون عامل نتيجة عادية وتطلع نتيجة منيحة، فأتوقع أفضل إنه ما أحكي النتيجة بتحكي إن شاء الله. الحلو إنه امتحان لما يكون على الكمبيوتر بتطلع النتائج خلال 7 أيام عمل، فيعني هذا شيء منيح إنه ما بيطولوا كتير النتائج. والشيء الثاني اللي حسيته حلو إنه الطباعة على الكمبيوتر، حسيت إنه أسهل من الكتابة على الورق، لأنه ما عم نكتب على الورق، سو أسهل إنه الواحد يمحي وأسهل إنه يرتب. هلا عنا استراحة تقريبا حوالي ساعة لحتى يصير وقت امتحان المحادثة، لأنه بيعملوه لحاله يا أما قبل بيوم يا أما بنفس اليوم. بالنسبة لي اليوم كان أصعب واحد امتحان الريدينج، مع أنه ما توقعت هيك، بس إجاني يعني أول فقرة كانت عن كيف بيرجعوا بيكونوا الوجه بعد ما الواحد إنه يكون بس هيكل عظمي، فحسيته إنه كتير موضوع كان عميق جدا. بتذكر إجاني بالريدينج بالقراءة موضوع عن دخول الأندونيسيين إلى أستراليا وتأثير تأثير الأكل الأندونيسي على الأستراليين، على المواطنين الأصليين بأستراليا، وشو تعلموا منهم وشو الآثار المشتركة لهي الشعوب. يعني حلو. موضوع بحياته ما ممكن يجذب اهتمامي، وموضوع مستحيل أنا إذا قريته بمجلة كفيلة الآخر بالعنوان رح أتركه وامشي. وما بعرف ليش سألوني هذا السؤال، يعني حتى بالحياة العادية مستحيل يطلع لك هيك سؤال ضمن اهتماماتك أو بعملك أو بدراستك. يعني ولا كيف بيرمموا المومياء وكيف بيشوفوا كيف كان شكل بشكل عام، يعني بيسألوا هيك أسئلة حتى يشوفوا إنه أنت بإجابتك عندك القدرة، عندك مفردات تقدر توصف هاي المواضيع، عندك القدرة تفهم عن شو عم يحكوا. طبعاً أنت ما راح تفهم ولا شيء عن شو عم يحكوا، ما بيهمك شواطئ أستراليا الشمالية كيف تأثرت المواطنين الأصليين فيها بالثقافة الأندونيسية والتجارة الأندونيسية والسمك. يا زلمة شو إجاك بالرايتينج؟ إجاني بالسؤال الأول دول حول العالم، مثل هيك رسم بياني عن إنتاجها بالحليب والجبنة والحليب البودرة والزبدة. تخيلوا. اوكي. تكتب فيها كان مقارنة بين هاي الدول، اختار مثلا دولتين مثلا واعمل مقارنة فيها. والسؤال الثاني عن شو اجاك يا زلمة؟ السؤال الثاني كان عن احكي عن العلاقات بالعمل، واعطي مثال انه في ناس بالعمل بتحب تعمل علاقات اصدقاء صداقة يعني مع الناس اللي عم تشتغل معها، وناس ما بتحب تعمل علاقات صداقة مع الناس اللي بتشتغل معها، وشو الاسباب، واعطي مثال. طبعا بامتحان الكتابة الأكاديمي بيجيكم سؤالين، السؤال الأول بيكون شرح عن رسم بياني، والسؤال الثاني موضوع تحكوا عنه وتعطوا رأيكم فيه. فأنا إجاني أول سؤال رسم بياني عن ليش الناس بتهاجر برات أوروبا أو بتهاجر لأوروبا، رسمين. والسؤال الثاني كان إنه بعض الدول أو بعض المدن بسكروها أحياناً الداون تاون فيها بأوقات معينة، وبيخلوا يعني ممنوع استخدام السيارات. فشو رأيك بهذا الموضوع؟ شو إيجابياته وسلبياته؟ طلع يزن هلأ على امتحان المحادثة وأنا عم بستناه بالسيارة، امتحاني تقريباً بعد شي ساعة. خلال الامتحان كنا طول الوقت حاطين الماسك، وهلأ كمان خلال الامتحان المحادثة رح نكون حاطين الماسك. هذا الشيء يعني بحسه منيح ومو منيح بنفس الوقت. يعني منيح انه نكون اخذين حذرنا واحتياطنا ولابسين الماسكات كل الوقت، وبنفس الوقت مو منيح لانه ما بعرف، بحس انه ممكن يأثر على امتحان المحادثة.
يكون الصوت مو كتير مفهوم أو ما كتير نفهم على الشخص اللي عم بيحكي معانا. فما بعرف، بس نخلص الامتحان بخبركم كيف كان يعني الموضوع. يزن هلا خلص الامتحان تبع المحادثة تبعه، شو اجاك يزن؟ كثير اسئله، سالوني عن كوفيد 19، سالوني عن المهنه اللي بقوم فيها وهي المهنه كيف تطورت مع الزمن، سالوني كمان عن الرياضات اللي انا بعملها، وكمان سالوني عن الرياضات اللي ممكن حابب تتعلمها. سالوني كمان السؤال الرئيسي اللي انا بيعطوك الورقه وبيقول لك يلا معك دقيقه حتى تحضر هذا الجواب. سالوني عن نوع من انواع العلوم اللي انا مهتم فيه وليش صرت مهتم فيه وقديش غير من قيم حياتك هذا النوع من العلوم. الحمد لله ميسم دكتور التغذيه، فقلت لهم انه انا من وقت ما قابلت ميسم من 6 سنوات كنت ما بعرف شيء عن نيوتريشن ساينس او علم التغذيه، فوجود زوجتي انه هي كدكتور التغذيه ساعدني كثير حتى اتعلم شغلات جديده بالحياه عن الغذاء، عن الجسم، عن الخضار والفواكه، وعن الجهاز الهضمي بشكل عام، وعن الصحه العامه يعني. فساعدني كثير. يا زلمه عن جد ساعدني انا كثير. ما تخيلت يعني شو ممكن علم جديد مهتمه فيه. ما بقى يعني كنت رح انخوت بالسؤال، حسيت جوابك كثير حلو. كمان سالوني عن اختراع حسيته اثر بالبشريه باخر 100 سنه، قلت لهم الطياره هي وصلت الشعوب ووصلت الحضارات مع بعض. يعني ايه حسيت اللي بكتب الاسئله شو بكون عم يفكر يا زلمه بده يجاوب صح. كيف كان شعور انه انت كنت لابس الماسك وانت بالامتحان؟ صعب، كل الامتحان صعب بالماسك، وحصرا اذا بكون لابس نظاره فبيصير في عندي ضباب على الهي، فبيصير صعب علي اكثر. خلصت هلا امتحاني تبع المحادثه، اجاني سؤال عن وحده من العادات يلي انه بتعملوها بالكوميونتي تبعيتكم، وانه كيف عرفتي عنها ومين بيشارك فيها وهيك. ما حبيته للسؤال ابدا، ما حبيته للسؤال. يزن قال ليش ما حكيتي على الخطيفه؟ طبعا ما خطر ببالي اصلا، مشكلة انه يعني شو بيخطر ببالك يعني اشياء الشراكس الخطيفه. طيب هي احلى موضوع ممكن كان تحكي فيه يعني. ما خطر ببالي هذا الموضوع. حكيت عن حفله الحنه يلي بيعملوها قبل العرس، وما بعرف، ان شاء الله خير. اذا شو كنت عم تقول لي على الامتحان بتفوت عليه راسب. يعني انت يعني مو بس الايلتس، اي امتحان تاني انت بتفوت مع شعور انه انت راسب يعني. هيك هو هذا الامتحان انا بحسه بيلعب على العقل والنفسيه اكثر ما هو يعني قديش ممكن تكون حضر باي امتحان، حتى امتحان باللغه العربيه مو بالانجليزي، انت نفسيا عن جد بتفوت خاسر يعني، بتفوت شو اسمه وراسب عن جد، خسران ورسبان. اكيد من وقت لما نعمل حلقه بتكون طلعت نتيجه. يا and we could add، فينا نضيف بعدين نتائج بركي بالفيديو الجاي، الكليب الجاي يعني. انتوا هلا بتشوفوه، هو صح عنا اسبوعين بس عندكم ثواني بالماجيك تبع الايديتنج. ووصلوا النتائج، رح احط لكم اياهم هلا على الشاشه. الحمد لله النتيجه كانت مرضيه بالنسبه لي، مرضيه وبتخليني انا فوت على الجامعه واعمل الاختصاص اللي انا حابب اعمله. الحمد لله رب العالمين. كمان لما النتائج كانت ممتازه، بس طبعا هذا بعد تدريب وبعد شغل، فبالتوفيق لكل الناس اللي حابين يعملوا الامتحان. امين يا رب. اجتهدوا واكيد رح تلاقوا النتيجه اللي انتم بدكم اياها. واي حدا طبعا حابب يهاجر او يعدل شهادته ضروري تحضر حالك بشكل جيد هذا الامتحان. ان شاء الله نكون يعني هيك عملنا فيديو مفيد لكم تستفيدوا، لأن كثير ناس سألت بهذا الموضوع، فإن شاء الله نكون جاوبنا على كل أسئلتكم. هيك بتكون خلصت حلقة هذا اليوم من شوية شغلات. لكم مني كل الحب، أنا يزن وأنا ميسم. باي باي، باي، إلى اللقاء.